الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أفمن وعدناه وعلى حقنا فهو لاقيه ومتعناه متاع الحياة الدنيا ثم ويوم القيامة من المحضرين. ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون والذي حق عليهم يقول ربنا هؤلاء الذين أغويناهم كما أغوينا تبرأنا إليك ما كانوا رجالا يعبدون. قيل ادعوا شركاءكم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم ورأوا العذاب لو أنهم كانوا يهتدون. فيوم يناديهم فيقول ماذا أجبتم المرسلين فحملت عليهم الأنباء يومئذ فهم لا يتساءلون. فأما من اتبع وعمل صالحا فعسى أن يكون من المفلحين. ربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان له الخيار سبحان الله تعالى عما يشركون. ربك يعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون. وهو الله لا إله إلا هو له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم إليه ترجعون. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون. أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه ولا تبصرون. ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله لعلكم تشكرون. ويوم يناديهم فيقول من شركائي الذين كنتم تزعمون ونزعنا من كل أمة شهيدا فقلنا هاتوا برهانكم فعلموا أن الحق لله وضل عنهم ما كانوا يفترون. إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه وقالوا إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة والقوة إذ قال له قوم لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين. وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغي الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن قارون كان من قوم موسى وعليهم وآتيناه من الكنوز وإن مفاتحه لتنوء بالعصبة والقوة إذ قال له قوم لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين. وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. قال إنما أوتيته على علم عندي أولم يعلم أن الله قال أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جماعات ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون. فخرج على قوم في زينتهم قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليتنا مثل ما أوتي قارون إن له حظ عظيم. وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقى إلا الصابرون. فخسفنا به وبدار الأفغان فخسفنا به وبدار الأرض ما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كانوا من المنتصرين. وأصبح الذين تولوا وكانوا لا يمسكون وكأن الله يابس وتلك لمن يشاء ويقدر. لولا آمن الله علينا لخسفنا وكأنه لا يفلح الكافرون. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يؤمنون علوا في الأرض والآخرة ولا عقبة للمتقين. وهو جاء بالحسن فله خير منها وهو جاء بالسجن فلا يجزى الذين عملوا السيئة إلا ما كانوا يعملون. إن الذي فرض عليك القول أن ربك لما عاد قل ربي أعلم ما جعل دونه في ضلال دينا. وما كنت ترجو أن يقال له إلا رحمة من ربك فلا تكونن ظهيرا للكافرين. ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك وادع إلى ربك ولا تكون من المشركين. ولا تدع مع الله إلها آخر لا إله إلا هو كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألف لام ميم أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم فلا يعلمن الله الذين صدقوا ولا يعلمن الكاذبين أم حسب الذين يعملون السيئات يسبقون ساء ما يحكمون ما من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لا توسل عليهم وما من جعل فإنما يجعل نفسه إن الله على غني عن العالمين والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون ووصينا الإنسان بوالديه حسنا فإن جاهداك أن تشرك بما ليس لك به علم فلا تطيعهما إلى وارجعوكم فأنبئكم ما كنتم تعملون والذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم في الصالحين ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي بالله جعل فتنة الناس كعذاب الله ولئن وجاء نصر من ربك ليقولن إنا كنا معكم وليس الله بأعلم بما في صدور العالمين ولا يعلمن الله الذين آمنوا ولا يعلمن المنافقين وقال الذين كفروا الذين اتبعوا سبيلنا ونحمل خطاياكم وما هم بحامل من خطاياهم من شيء إنهم لكاذبون ولا يحملن أطفالهم وأطفالهم مع أطفالهم ولا يسرون يوم القيامة عما كانوا يفترون ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم ألف سنة إلا 50 عاما أخذهم الطوفان وظالمون فأنجينا أصحاب السفينة وجعلنا آية للعالمين وإبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوا ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون إنما تعبدون من دون الله أوثانا وتخلقون إفكا إن الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا فاقتروا عند الله فاعبدوه واشكروا له إليه ترجعون وإن تكذبوا فقد كذب من قبلكم على الرسول إلا البلاغ المبين أولم يروا كيف يبدو الله الخلق ثم يعيد إن ذلك على الله يسيرا قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق ثم الله ينشئ النشأة الآخرة إن الله على كل شيء قدير يعذب من يشاء ويرحم من يشاء وإليه تقلبون وما أنتم بمعجزين في الأرض ولا في السماء ولكم بالله ولي نصيرا والذين كفروا بآيات الله ولقائه أولئك يئسوا من رحمة أولئك هم عذاب أليم فما كان جواب قومه إلا قالوا قتلوا وحرقوا فأنجوه من النار إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون وقال إنما اتخذتم من يد الله أوثانا مودة بينكم في الحياة الدنيا ثم يوم القيامة يكفر بعضكم ببعض ويلعن بعضكم بعض وأخواكم النار وما لكم من ناصرين الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمن له لوط وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم ووهبنا له إسحاق ويعقوب وجعلنا في ذريته النبوة والكتاب وآتيناه أجره في الدنيا وإنه في الآخرة من الصالحين لوطا إذ قال لقومه تأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين إنكم لتأتون الرجال وتقطعون السبيل وتأتون في ناديكم المنكر وما كان جواب قومه إلا أن قالوا ائتنا بعذاب الله إن يكون من الصادقين فقال ربي انصرني على القوم المفسدين ولما جاءت رسلنا إبراهيم بشرى قالوا إنا مهلكوا أهل هذه القرية إنها كانوا ظالمين قال إن فيها لوطا قال نحن أعلم ما فيها المجن وألو له إلا امرأته وكانت من الغابرين ولما جاءت رسلنا لوطا سيئ بهم وضاق بهم ذرعا وقال لا تخف لا تحزن إنا منجوك ولا تحزن إنا منجوك ولا تحزن امرأتك كانت من الغابرين
إنا منزلون على آلهة القرية رجزا من السماء ما كانت تقول إنا منزلون على آلهة القرية رجزا من السماء ما كانت تقول ولقد تركنا من آيات بينات لقوم يعقلون وإلى مدينة أخاهم شعيبا فقال يا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم الآخر تعالوا مسلمين فكذبوا فأخذتهم الرادفة فاصبحوا بدارهم جاثمين وعادا وثمودا وقد تبين لكم من مساكنهم وزيهم الشيطان أعمالهم فاصدهم عن السبيل وكانوا مستبشرين وقارون وفرعون هامان ولقد جاءوا موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين فكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاسبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون والمؤمنون وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون وكان المؤمن لينفق كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون الله أكبر يا الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر وذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي أحسن الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا إله واحد ونحن له مسلمون كذلك أنزلنا إليك الكتاب الذين آتيناهم الكتاب يؤمنون النبي من هؤلاء من يؤمن وما يحب الكافرون وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخط بيمينك إذا لارتاب المبطلون بل هو آيات بينات في سورة الذين أوتوا العلم وما يحملن إلا ظالمون فقال لولا أنزل آيات من ربهم قل إنه الآيات عند الله وإنما يهديكم دينا أولم يكفيكم آياتنا أو أنزلنا عليك الكتاب إلا عليهم في ذلك رحمة وذكرى للمؤمنين قل كفى بالله بيني وبينكم شهيدا يعلم ما في السماوات والأرض والذين آمنوا بالباطل وكفروا بالله أولئك هم الخاسرون ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءنا عذابا ولا يأتينهم بغتة وهم لا يشعرون يستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيط بالكافرين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين مثل الذي اتخذ من دون الحكمة العنكبوت اتخذ البيت وإنا أولى البيت البيت العنكبوت لو كانوا يعلمون إن الله يعلم ما يدعون من دونه شيء ولا عزيز حكيم وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلون إلا يعلمون خلق الله السماوات والأرض بالحق إن في ذلك لآيات للمؤمنين يوم يغشاهم العذاب من فوقهم من تحت أرجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون
يا عبادي الذين آمنوا إن ربي واسع فإياه فاعبدون كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحت النار خالدين فيها ونعم أجر العاملين الذين يصبرون على ربهم يتوكلون وكأجن والدابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم ومسؤول عليما ولئن سألتم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن خلقهن العزيز العليم الذي جعل لكم الأقمار وسخر لكم الله ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر لا يقولون خلقهن العزيز العليم الذي جعل لكم الأقمار وجعل لكم فيها لعلكم تهتدون والذي نزل من السماء ماء بقدر فانشئنا من بلد متعاقب ذلك تخرجون والذي خلق الأزواج كلها وجعل لكم من الفلك عما تركبون لتستووا على ذري ثم تذكروا نعمة ربكم إذا استويتم عليهم فتقولوا سبحان الذي سخرنا هذا وما كنا له مقرنين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ولئن سألتم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر لكم الله فليكفرون الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر إن الله بكل شيء عليم ولئن سألتهم من نزل من السماء ما فأحيا بالأرض بعد موتها ليقول الله قل الحمد لله ولكم لا يعقلون وما هذه الحياة إلا له ولا عباد وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون فإذا ضاجبوا الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم فبالباطل يؤمنون بنعمة الله يكفرون ومن أولم من افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير علم إن الله لا يهدي القوم ومن أولم من افترى على الله كذبا ومن أولم من افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير علم إن الله لا يهدي القوم الظالمين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا ثم أعرض عنها إنا من المجرمين المنتقمون ولقد آتينا موسى الكتاب فرأته في مدة من لقاء وجعلناه هدى لبني إسرائيل وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وقالوا بآياتنا يوقنون ألف لام ميم غلبت الروم في آذان الأرض من بعد غلبهم تغلبون في بضع سنين الله الأمر من قول من بعد غير يفرحون بنصر الله ينصر من يشاء العزيز الرحيم وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم من الآخرة غافلون أولم يتفكروا في أنفسهم ما خلق الله أولم يتفكروا في أنفسهم ما خلق الله السماوات والأرض وإلا بالحق أجل مسمى وإن كثيرا من الناس بلقاء ربهم لكافرون أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أشد منهم قوة وآثاروا الأرض وعمروها كانوا أشد منهم قوة وآثاروا الأرض وعمروها أكثر مما عمروا وجاءتهم رسلهم بالبينات أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أشد منهم قوة وآثاروا الأرض وعمروها أكثر مما عمروا وجاءتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون ثم كان عاقبة الذين أساءوا السوء كذبوا بآيات الله وكانوا بها يستهزئون
الله يبدأ الخلق ثم يعيده ثم إليه ترجعون ويوم تقوم الساعة يبرس المجرمين ولم يكن لهم من شركاء الشفعاء وقالوا بشركاء كافرين ويوم تقوم الساعة يومئذ يفتقون فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فهم في روضة يحبرون وأما الذين كفروا وكذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة فأولئك في العذاب محضرون فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض والعشي وحين تظهرون يخرج الحي من المسجد ويخرج المسجد من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا تسليل وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لكم يذكرون ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا تسليل وجعل لكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لكم يتفكرون ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لكم يسمعون ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي بالأرض بعد موت إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون وله ما في السماوات والأرض كله قانتون وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم ضرب لكم مثلا من أنفسكم هل لكم ملكة أيمانكم من شركاء فيما رزقناكم فأنتم فيه سواء وتخافون كخيفتكم وأنفسكم كذلك نفصل الآيات لقوم يعقلون بل اتبع الذين ظلموا أهواءهم بغير علم فمن يهدي من الله وما لهم من ناصرين فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فاطر الناس عليها لا تضل بخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون منيبين إليه واتقوا وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين من الذين فرقوا دينهم وقالوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون وإذا مس الناس ضروا دعوا ربهم منيبين إليه ثم إذا أذاقهم من رحمة إذا فريق منهم بربهم يشركون ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون أم أنزلنا عليهم سلطانا فهو يتكلم بما كانوا به يشركون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أم أنزلنا عليهم سلطانا فهو يتكلم بما كانوا يشركون وإذا أذاقنا الناس رحمة فرحوا بها وإن تصيبهم سيئة ما قدمت أيديهم إذا هم يقنطون أولم يروا أن الله يابع الصوت رزق من يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون فأعد القربى حقا والمسكين والسبيل ذلك خير الذين يريدون وجه الله وأولئك هم المفلحون وما آتيتم من ربا ليربو في أموال الناس فلا يربو عند الله وما آتيتم من زكاة تريدون وجه الله فأولئك هم المفلحون ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون
ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك آيات للعالمين ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون وظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون قل سيروا في الأرض فانظروا وظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض فآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ذلك خير الذين يريدون وجهه وأولئك هم المفلحون وما آتيتم من ربا ليربو في أموال الناس فلا يربو عند الله وما آتيتم من زكاة تريدون وجه الله فأولئك هم المضعفون الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم هل من شركائكم من يفعل من ذلك من شيء سبحانه وتعالى عما يشركون ظاهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المجرمين ولا تكونوا ظاهر الفساد في البر والبحر بما كسبت الناس ليذيقهم بعض الذي يعمل لعلهم يرجعون قل سيروا في الارض فانظروا كيف كان عاقبه الذين من قبلكم كانوا اكثر مشركين فاقم وجهك للدين وقدم يقول يحكم الله مرد لهم من الله يومئذ يستدعون ما وقف فعليكم كفرهم ومن عمل صالحا فليحسن احدهم يجزي الذين امنوا وعملوا الصالحات من قبل انه لا يحب الكافرين ومن اياته ان يرسل الرياح مبشرات وليذيقكم من رحمته ولتجري الفلك بامره ولتبتغوا من فضله لعلكم تشكرون الله اكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين واهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم وغير المغضوب عليهم ولا الضالين ولقد أرسلنا من قبلك الرسل إلى قومهم فجاءهم بالبينات فانتقمنا من الذين أجرموا وكان حقا علينا نصر المؤمنين الله الذي يرسل الرياح فتثير سحابا فيبسطه في السماء كيف يشاء ويجعله كسفا فترى الودق يخرج من خلالهم فإذا أصبح من يشاء من عباده ولقد أرسلنا من قبلك الرسل إلى قومهم فجاءوا بالبينات فانتقمنا من الذين أجرموا وكان حقا علينا نصر المؤمنين الله الذي يرسل الرياح فتثير سحابا فيبسطه في السماء كيف يشاء ويجعله كسفا فترى الودق يخرج من خلالهم فإذا أصبح من يشاء من عباده يستغفرون ولقد أرسلنا من قبلك الرسل إلى قومهم فجاءوا بالبينات فانتقمنا من الذين أجرموا وكان حقا علينا نصر المؤمنين الله الذي يرسل الرياح فتثير سحابا فيبسطه في السماء كيف يشاء ويجعله كسفا فترى يخرج من خلالهم فإذا أصاب به من يشاء من عباده يستبشرون وإن كانوا من قبل نزل عليهم من قبل مسلمين فانظر إلى آثار رحمة الله كيف يحيي الأرض بعد موتها إن ذلك لمحيي الموتى على كل شيء قدير ولئن أبصرنا ريحا فروا مصفرا من بعد يقولون فإنك لا تسمع الموت ولا تسمع ثم الدعاء والمدبرين وما أنت بهذه الأغنياء ولا تسمع إلا يقدركم مسلمون الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد قوة قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو العليم القدير فيوم تقوم الساعة يقسم المجرم ما لبثوا غير ساعة كذلك يفكرون وقال الذين أوتوا العلم والإيمان لقد لبثتم في كتاب الله بعد فهذا يوم البعث ولكنكم كنتم لا تعلمون فيومئذ لا ينفع الذين ظلموا معذرتهم وهم يستعتبون ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل ولئن جئتم بآيات لا يقولن الذين كفروا لا يؤمنون ذلك يطبع الله على قلوب الذين لا يعلمون فاصبر إن وعد الله حق ولا يستخفنك الذين لا يوقنون الله أكبر
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألف لام ميم تلك آيات الكتاب الحكيم هدى ورحمة للمحسنين الذين يقيمون الصلاة يؤتون الزكاة الذين يقيمون الصلاة يؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذه هزوا أولئك لهم عذاب مهين. وإذا تتلى عليهن ولا مستكبرا وكان لم يسمع آيات النبي وسمع يقرأ فبشر بها عذابا أليما. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم خالدين فيها ما دام يحبه العزيز الحكيم. خلق السماوات بغير عمد يترون ولقى في الأرض رواسي تمير بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم. هذا خلق الله يباروني هذا خلق الذين من يدين بلي ولنفسه ولا البين. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر الله ومن يشكر فإنما يشكر نفسه وما ضر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لبنيه ويعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك وللجنة المصير. وإن جاهدك على أن تشرك بما ليس لك به علم فلا تطيعهما إلى مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا بني إنها إن تكن مثقال حبة من خردل فتكون في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأتي بها الله إن الله لطيف خبير. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانهى عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. ولا تصعد خدك للناس ولا تمشي في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. وأقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وما عليكم نعمه ظاهرة وباطنة
ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله وقالوا بل اتبعوا ما وجدنا عليه آباءنا أو لو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير ومن يسلم وجهه إلى الله ومحسن فقد استمسك بالعروة الوثقى إلى الله عاقبة الأمور وما كفر فلا يحزنك كفرهم إلينا مرجعهم فننبئهم بما عملوا إن الله عليم بذات الصدور نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ ولئن سألتم من خلق السماوات ليقولن ولئن سألتم من خلق السماوات ليقولن الله قل الحمد لله ولكن لا يعلمون لله ما في السماوات ما في الأرض إن الله لغني حميدا لله ما في السماوات ولكن الله لغني حميدا ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفذت كلمة الله إن الله عزيز حكيم ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة إن الله سميع بصير ألم ترى أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى ذلكم الله ربكم الحق ألم ترى أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى ذلكم الله ربكم الحق ألم ترى أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى ذلكم الله ربكم الحق ماذا تصفون ذلكم الله ربكم الحق ماذا تصفون الله أكبر يا الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري مسلما ذلكم الله ربكم الحق والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير من يتدعون الدار لا يسمع وتراهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين إما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه من الشيطان الرجيم وإذا غشهم موج كفر دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجوا للبر فمنهم مغرقا وما يلحق إلا كل خطار كفور يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز له ولد شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة ولا يغرنكم بالله الغرور إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث يعلم ما في الأرحام وما تدري نفس بأي وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولم يدخل الإيمان في قلوبكم وإن يطيع الله ورسوله لا يلزمكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله تعالي ركعات سجدة الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ألف لام ميم تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين أم يقولون افتراه بل الحق من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يذكرون لولا أن تصيبهم مصيبة ما قدمت أيديهم فيقول ألف لام ميم تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين أم يقولون افتراه بل الحق من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يتقون ولولا أن تصيبهم مصيبة ما قدمت أيديهم فيقول ربنا لولا أخرجنا واستغفر اتباعاتكم ونكون مسلمين فلما جاءوا الحق من عندنا قالوا لولا أوتيت موسى ولم يأت الموت موسى من قبله ألف لام ميم تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين أم يقولون افترى ولا حق من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يتذكرون
ولئن وسألتم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر لكم وفلا يستقون الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن الله بكل شيء عليم ولئن وسألتم من نزل من السماء ماء فأحيا الأرض من بعد موتها ليقول الله قل الحمد لله ولكم لا يعقلون الله أكبر الله أكبر تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون خوفا وطمعا مما رزقناهم ينفقون فلا تعلم نفس ما اخفي لكم من قرة اعين جزاء ما كانوا يعملون افمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون اما الذين امنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى بما كانوا يعملون اما الذين فسقوا فمأواهم النار كلما ارادوا ان يخرجوا منها من غم اعيدوا فيها قل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله أكبر الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين تجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون فلا تعلم نفس ما أخفي لكم من قرة أعين جزاء ما كانوا يعملون أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات الأرض بما كانوا يعملون أما الذين فسقوا فمأواهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها قل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون ومن أولى مما ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها إنا من المجرمين المنتقمون ولقد آتينا موسى الكتاب فلا تكن في مرية من لقائه وجعلناه هدى لبني إسرائيل وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وقالوا بأننا يوقنون إن ربك يفصل بينهم يوم القيامة ما كانوا فيه يختلفون أولم يأت لهم كما لقنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات فلا يسمعون أولم يروا أنا نسوق الماء إلى الأرض الجرز فنخرج به زرعا تأكل منه أنعامهم ألم يروا أنا نسوق الماء إلى الأرض الجرز فنخرج به زرعا تأكل منه أنعامهم وأنفسهم فلا يبصرون ويقولون متى هذا فتح الصادقين قل يوم الفتح لا ينفع الذين كفروا إيمانهم ولا هم ينظرون فأعرض عنهم وانتظر إنهم منتظرون الله أكبر يا الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وأن الله بما تعملون خبير. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه والباطل وأن الله هو العلي الكبير. ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وأن الله بما تعملون خبير. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه والباطل وأن الله هو العلي الكبير. ألم تر إلى الذين وإذا غشيهم موج فاستغفر الله مخلصين له الدين الله يجعلهم ما يغفرون ما يحبون إلا كل خطوات كفور. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الذي أحسن كل شيء خلقه وبدا خلق الإنسان من طين ثم جعل نسله من سلالة ماء مهين ثم صبغ ونفخ فيه من روحه لجعل لكم السماء والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. فقالوا وإذا ضللنا في الأرض إننا في خلق جديدة بل هم بلقاء ربهم كافرون. قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون. ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا بصرنا وسمعنا فارجعنا والفرحنا موقنون. ولو شئنا لآتينا كل نفس هدى ولكن حق القول إني لأملأن من الجنة والناس أجمعين. فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إننا نسيناكم وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون. إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وما يستكبرون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله الذي خلق السماوات والأرض وما في الجامع ثم استوى على العرش ما لكم من دونه ولي ولا شفيع ولا تذكرون. يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعدل به في يوم كان مقداره والفتنة ما تعدون. ذلك عالم الغيب الشهيد العزيز الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تطيع من كان يؤمن إن الله كان عليما حكيما. واتبع ما يوحى إليك من ربك إن الله كان بما تعملون خبيرا. وتوكل على الله وطوى بالله الكلام ما جعل الله لرجل من قلب في جوفه ما جعله أزواجكم لا تضاهئن من أمواتكم وما جعل أدعياءكم وأبناءكم ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق ويهدي سبيلا. ادعوا لآبائكم وأقسطوا عند الله فإن لم تعلموا آباءكم فإخوانكم في الدين ومواليكم وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم وكان الله غفورا رحيما. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجهم وأمهاتهم رحمة. النبي أولى بالمؤمنين من النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجهم وأمهاتهم رحمة بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المهاجرين لا تقولوا لكم معروفا
كان ذلك في الكتاب مسطورا. وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنكم من نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ومريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. يسأل الصادقين عن صدق وذلك ابن عذابا أليما. يا أيها الذين أوتوا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنودا فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها كان الله بما تعملون بصيرا. إذ جاءكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذا زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا. هنالك ابتلوا المؤمنون زلزلوا زلزالا شديدا. وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا. وإذ قالت طائفة منهم يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا يستأذن فريق منهم النبي يقول إن بيوتنا عورة وهي بعورة إن يريد إلا فرارا. ولو دخلت عليهم من أقطارها ثم سئلوا الفتنة لآتوها ما تربصوا إلا يسيرا. ولقد كان وعهد الله من قبل أن يولون الأدبار وكان عهد الله مسؤولا. قل لن ينفعكم الفرار إن فررتم من الموت أو القتل وإذا لا تمتعون إلا قليلا. قل ما هذا الذي يعصمكم من الله إن أراد بكم سوءا أو أراد بكم رحمة ولا يجد لهم من الله وليا ولا نصيرا. الله أكبر. يا الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قال يعلم الله المعوقين منكم القائلين من إخوانهم وهم مهدين ولا يقوم البعث إلا قليلا. أشحة عليكم فإذا جاء الخطر رأيتهم ينظرون إليك تدور أعينهم كالذي يغشى عليه من الموت فإذا ذهب الخوف سلكوكم بألسنة الحداد أشحة على الخير. أولئك لم يؤمنوا فأحبط الله أعمالهم وكان ذلك على الله يسيرا. يحسبون الأحزاب لم يذهبوا ويأتي الأحزاب يودوا لو أنهم بادون في الأعراب بعضنا في العرب يسألون عن أنبائكم ولو كانوا فيكم ما قاتلوا إلا قليلا. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله والآخرة وذكر الله كثيرا. فلما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم ما قضى نحبه ومنهم من يعتذر ويعتذر تبديلا. ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء ويتوب عليهم إن الله كان غفورا رحيما. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. وأنزل الذين ظهروا من الكتاب من يصياصهم وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تاخذون وتأتون فريقا وورثكم أرضهم وديارهم وقل لم تطغوا وكان الله على كل شيء قديرا. يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تريدن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحتاج من كل أجر عظيما. وإن كنتن تريدن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد. يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تريدن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحتاج من كل أجر عظيما. وإن كنتن تريدن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحتاج من كل أجر عظيما. يا نساء يا أيها النبي يا نساء يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تريدن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما. وإن كنتن تريدن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما. يا نساء النبي من يأتي منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم